أهلا بيكم. فيلم النهارده مقتبس عن قصة حقيقية. تعالوا نشوف أحداث الفيلم. بتبدأ أحداث الفيلم مع الأب ريك والابن ريكي اللي بنشوفهم وهم رايحين ناحية سوق الأسلحة، بيشتروا أسلحة علشان يبيعوها، وبيكون والد ريكي معاه رخصة من القانون ببيع الأسلحة، وبيكون عنده خبرة في الشراء. فلما بيغلي التاجر عليهم السعر بيعرف ريك وبيقول له انه هيقول للظابط انه كان عاوز يبيع سلاح لابنه ريكي اللي عنده 15 سنة. فبيسكت التاجر وبيديلهم السلاح بالحساب اللي بيحدده ريك. وبنعرف ان ريك اب الولدين ريكي ودون، ومراته بتكون سابته من فترة كبيرة بسبب مشاكل ما بينهم، وخصوصا انه كان بيبيع اسلحة. وبعدها بيروحوا البيت وبيلاقوا دون مع صديقها تاي في البيت، وبيزعق لها ريكي وبيقول لها انه محذرها اخر مرة، وبيطلب من تاي يمشي بسرعة. وبعدها بيطلب من دون تروح معاه هي وريكي للمطعم علشان ياكلوا كاسترد متلج. فبتضحك دون بصوتها العالي وبتكون واخده جرعه مخدرات، وبتقول له من امتى وانت حنين كده، وبتقول له انها مش عاوزه تروح معاهم. وبنعرف ان دون بينها وبين ريك ابوها مشاكل بسبب انها بتتعاطى مخدرات، وبيحذرها وبيمنعها عنها، وبيكون باين على وشها اثارها زي ما انتم شايفين، لكنها بتفضل تتخانق معاه. وبالليل بتروح تسلم على اخوها ريكي وتديله رقم تليفونها، وبتقول له انها هتسيب البيت، فبيقول لها اكيد رايحه عند تاي، وبتقول له انها مش عاوزه تقعد مع ابوها لانه متسلط عليها. ولما بيشوفها ريك وهي ماشيه مش بيقدر يعمل لها حاجه وبيسيبها تمشي. وبعدها بنشوف ريكي وهو رايح يسلم الأسلحة للتجار اللي أبوه بيتعامل معاهم في محل العربيات، وبيقابل رئيسهم اللي بيعجب بجرأته لأن نادرا ما حد بيقرب من المحل بتاعهم، وخصوصا الشاب اللي في سن ريكي. وبيسلم الأسلحة وبياخد الفلوس ويمشي. وقبل ما بيمشي بيتعرف على ابن التاجر جوني بو اللي بيكون عاوز يصاحبه ويقول له يجي معاهم بالليل في حفلة الرول، وبيوافق ريكي وبيروح معاه بالليل. وتاني يوم بيصحى على الشرطة مع والده تحت وبيحققوا معاه ومع بعض صور المجرمين، وبتكون الشرطة عارفة انه بيبيع سلاح ومعاه ترخيص وعشان كده بيسيبوه. لكن لما بيشوفوا ريكي بيطلبوا منه يساعدهم في التعرف على صور المجرمين، ولما بيقرب ريكي بيقول لهم ان معظمهم ماتوا. وساعتها بيشوف صورة البنت اللي شافها في حفلة الرول امبارح، وبيقف شوية بعينه، فبتعرف الشرطية انه عارف حاجة لكنه بيقول لها انه ما يعرفهاش. وابوه بيشكرهم وبيقول لهم ان وقت زيارتهم خلص علشان يمشوا. وهو راجع بالليل بيشوف دمية على شكل بطة، فبيقرر ياخدها لاخت دون هدية علشان يقنعها ترجع. وهو ماشي في طريقه للبيت الشرطة بتقابله وبيطلبوا منه يركب معاهم، وبيهددوه لو رفض هيحط ابوه في السجن، وبيطلبوا منه يشتغل معاهم يبيع مخدرات للتجار والكل المدمنين علشان يسهل عليهم عملية القبض عليهم. ولما بيعرضوا عليه الفلوس ما بيصدق صاحبنا وبيوافق، لكنه بيكون مجبور عشان يحمي والده. وبيعمل أول مهمة وبيروح عند بعض التجار المشهورين وبينجح فيها، وبيرجع لبيته بعد ما بيوصلوه ويسلموه مسدس، وبيلاقي والده ريك نايم ومشغل التلفزيون. وبعدها بيروح مع والد صديقه بو يشتروا بدل جديدة عشان يحضروا حفلة جواز جوني أبوه على كاثي. وبيقول له جوني يخلي باله من ابنه وما يورطهوش في أي حاجة غلط، وبيقول له إنهم هو وإخواته وأصحابه عارفين مصيرهم في السجن، أما أبوه فملفه لسه أبيض ومش عاوز يمشي في السكة اللي هو ماشي فيها. فبيقول له ريك إن عمره ما هيعمل حاجة تأذيه، فبيقرر والد بو يجيب له بدلة على حسابه، وبيروح صاحبنا في بيته يلبسها. ولما بيقول له ريك انه هيروح معاه للحفلة بيقول له ان الحفلة بدعوات وما ينفعش. وبعد شوية بيوصل صاحبنا الفرح وبيقضي يوم لذيذ مع صديقه بو. وفي اثناء الحفلة بيتعرف على اد اللي بيكون تاجر مخدرات كبير وكان بيعمل صفقة مع والد بو. فبتوصل العروسة وتشكل ريكي منه وبتقول له ان جوني مصمم يعمل صفقة مخدرات حتى في يوم جوازهم، وبيكون ريكي مستغرب منه من تصرفاته طول الوقت. وبالليل بيكون راكب مع ابوه واصحابه وبيعدوا على اصحابهم من المدرسة براندا وصديقتها، وبيطلبوا منهم يركبوا معاهم في العربية علشان يوصلوهم. وبعدها بيروحوا معاهم السينما، وبيقعد ريكي مع براندا صديقته وبيسترجعوا ذكرياتهم في المدرسة، وبتسأله عن سبب تركه للمدرسة فجأة، وبيقول لها انه كان عنده شوية ظروف. وبنعرف ان ريكي مش عاوز يكمل في المدرسة بسبب نفسيته اللي اتدمرت بسبب امه وابوه. وبيكمل القعدة مع براندا وبيقول لها انه كان بيحبها وبتحصل بينهم علاقة. وبعدها بنشوفه وهو مع الشرطة في العربية، والضابط جاكسون بيديله كيس فيه مخدرات وبيطلب منه يتاجر فيه وكمان يصنعها، ويكون فريق من اصحابه يساعدوه، ويبقى هو التاجر اللي باقي التجار هيشتروا منه الستروكس، وبكده هيسهل عليهم عملية القبض على الشباب المدمنين وعلى باقي التجار، وكل العائد اللي هيجيله منها هيكون من نصيبه هو واصحابه. وعلى طول بيبدأ ريكي في المهمة هو واصحابه، وبيورط بو معاهم رغم ان والده قال له لا، وبيحصلوا على فلوس كتيرة جدا.
وبعدها بيشوفوا والده في الوقت اللي كان بيبيع فيه سلاح راكب مع عربية الشرطة، فبيفهم اللي بيحصل وبيقرر يدخل اوضته ويفتش عن المخدرات، لكنه بيلاقي صندوق فيه 789 ألف دولار. ولما بيرجع ريكي بيلاقيه قاعد له على باب البيت وبيقول له انه فهم انه بقى عميل للشرطة، فبيقول له ريكي انهم اجبروه وهددوه بالسجن. فبيتعصب ريكي وبيقول له كان يسمح لهم عادي يحطوه هو في السجن ويبعد عن المخدرات، وبيقول له ان الموضوع ده اخره غم. فبيتعصب ريك عليه وبيقول له ان سبب دخوله للصفقة دي عشان يجيب له الفلوس اللي عاوز يفتح بيها متجر العاب الفيديو. وبيغضب صاحبنا وبيشد معاه وبيدخل البيت، وبيكون مفتقد وجود اخته دون، وبيطلع الورقة اللي اديتها له وفيها رقمها، وبيقرر يتصل بيها تقابله في احد المطاعم، وبياخد البطوط اللي جابه له معاه وبيروح بعربية جده. وفي المطعم بتوصل دون بيكون عليها اثار ضرب وتعذيب من تاي، فبيتضايق ريكي وبيقول لها تفكر كويس تاني وترجع معاه البيت لان تاي مش كويس وهيفضل يأذيها. فبتقول له انها مستحيل ترجع طول ما ابوها موجود. وفجأة العربية بتتسرق واصحابنا بيقوموا باندفاع وبيستخدموا المسدسات وبينسوا انهم في مكان عام، لكن الحرامي بيهرب بيها وبتوصل الشرطة وتقبض عليهم هما الاتنين. وفي القسم بيقف معاه اصحابه من الشرطة اللي بيساعدهم وبيعرفوه انهم اطلقوا سراح اخته دون، وانه اتعمل له 3 قضايا: شروع في قتل وحيازة مسدس وقيادة عربية بدون رخصة. وبيطلبوا منه ما يعملش كده تاني لانهم هيساعدوه بصعوبة. وبيقول له الضابط يروح بكرة المحكمة ينفي كل اللي حصل وهيخرج، لكنهم مش هيقدروا يساعدوه لو حصل موقف زي ده تاني. وبيرجع ريكي مع والده في العربية بتاعتهم، وبنشوف جده وهو بيفضل ينادي عليه وبيقول له يرجع له العربية. وبالليل بيروح ريكي عند ابوه واصحابه، ولما بيشوفوا جوني بيكون عارف باللي حصل، وبيكون الكل مستغرب ازاي هو طلع بسرعة كده بدون اي اجراءات حتى. فبيقول له جون انه عاوز يتكلم معاه على انفراد، وبيسأله قال للمحكمة ايه عشان يفرجوا عنه. بيقول له انه كان معاه مسدس واقل اجراء بيتاخد من الحكومة يحطوه في السجن لمدة سنة. وبيكون جوني شاكك فيه، لكن صاحبنا بيداري على اصحابه في الشرطة وبيكتفي يقول له ان كل حاجة حصلت بالصدفة معاه. فبيقول له جوني يبعد عن اي طريق تاني يمشي فيه لانه هيورط عصابتهم ويبعد ابن ابوه عنه، وبيكون خايف جدا عليه هو وباقي افراد العصابة. لكن ريكي بيقول له ان ابوه صديقه المقرب ومش هيخونه. وبعدها بنشوف ريكي وهو رايح مع ابوه ووالده جوني في ملهى ليلي، وبيكون جوني شايف صديقه اللي خانه وبيبص له نظرات مليانة شر وانتقام. وفجأة بيقوم وبيمسك ازازة الويسكي وبيكسرها عليه لحد ما بيخليه يفقد وعيه، وريكي بيكون واقف بيتفرج عليه ومش عاجبه اللي بيحصل. وبعدها بنشوف رجلين مسلحين من طرف صديق جوني اللي ضربه في الحفلة بيهجموا وبيضربوا النار على بيت بيكون قاعد فيه الطفلين، وبيصاب الطفل دايمون إصابة خطيرة وبينجو فرانكي. وبينتشر الخبر في التلفزيون وبيشوفوا ريكي وبيكون متعاطف معاهم، وخصوصا لما بيتذكر اسم السلاح اللي انضربوا بيه واللي والده بيتاجر فيهم، ومش بيكون عاجبه العيشة اللي عايشها مع ابوه، وبيتمنى انه يوقف بيع أسلحة وهو كمان يمتنع عن المخدرات ويرجع للمدرسة ويبعد عن الشرطة. ولما بيروح لجوني واصحابه بيلاقيه بيتكلم في التلفزيون ومتعصب من بعد ما الشرطة شكت فيهم في انهم بيتاجروا بالسلاح والمخدرات، وده كله طبعا بسبب تعقباتهم لريكي. وبيحاول يعرف مين العميل اللي معاهم واللي بيساعد الشرطة لكن بدون فايدة، وبيفضل ريكي ساكت. وبيرجع في طريقه للبيت بيكون متضايق جدا بسبب اللي بيحصل والحالة اللي وصل ليها. ولما الشرطة بتوقفه تاني عشان تاخد معلومات عن العصابة بيسيبهم وبيمشي وبيطلب منهم يبعدوا عنه. وتاني يوم بيودع والده اللي بيكون رايح يسلم بعض الأسلحة في مكان بعيد، وبيقول له انهم قريب هيفتحوا متجر ألعاب الفيديو وهيسيب تجارة السلاح. وبيقول له ريكي انه قرر يرجع للمدرسة، وبيدخل البيت علشان يشوف السمكة اللي جابها والده. وفجأة بيخبط الباب وبيكون صديقه ناج من طرف بوه جاي يزوره ومش من عادته، فبيكون صاحبنا مستغرب فبيروح يجيب حاجة من التلاجة يشربوها. ولما بيطلع فجأة بيلاقي ناج بيضرب عليه طلقة رصاص بتيجي في بطنه، وبيطلع يجري وهو بيعتذر منه، وده معناه ان جوني فهم ان ريكي كان عميل للشرطة. وبيفضل ريكي ينزف لوحده في البيت، وبنشوف والده ريك وهو واقف في المستشفى مع الشرطة وبيتفرج على الدكاترة أثناء العملية وبيطمنوا الشرطة انه هينجو. لكن صاحبنا بيكون عاوز ينتقم من اللي ضرب ابنه، فلما بيسأل المحقق بيقول له انهم شاكين في عصابة جوني اللي ممكن يكونوا اكتشفوا ان ريكي عميل ليهم. وبياخد صاحبنا المسدس وعاوز ينتقم من جوني، وبتوصل دون ولما بيحاول يسلم عليها بتسيبه وتمشي وبتروح تشوف اخوها. وبنرجع لريك اللي بياخد المسدس وبيقف بالعربية قدام مقر العصابة وبيراقبهم، ولما بيوصلوا بيحاول يضرب عليهم نار، لكن قلبه ما بيطوعوش يرتكب جريمة قتل على شاب قد ابنه ريكي فبينسحب. وتاني يوم بتروح المحققة لريكي وبتديله هدية وبتشكره على اللي عمله معاهم وانه سهل لهم القبض على اخطر عصابة في منطقتهم. ولما بتطلب منه يعترف على اللي ضرب عليه النار عشان
يعتقلوه بيقول لها انه ما يعرفش ومش بيكون عاوز يفتن عليهم. بتقول له انهم نجحوا في القبض على عصابة جوني كلها وما يشغلش باله تاني بالحاجات دي ويهتم بنفسه وبدراسته. وبعدها بيرجع ريكي مع ابوه البيت وبتكون جدته حاطه له مجموعه من البلالين على الباب وبيرحبوا برجوعه، وبيقول له ريكي انه مظبط له البيت جوه وعامل له الاكل اللي بيحبه. وبعد شهور بنشوف طفل صغير رايح لبيت ريكي وبيخبط عليه وبيقول له ان اخته براند ولدت بنته، وبيطلب منه بشجاعه وجرأه يروح يشوفها. وبيكون صاحبنا مستغرب من اللي حصل ووالده مش بيكون مستغرب، عادي تجار سلاح بقى ومخدرات، الحياه عندهم ايزي بيزي ليمون سكويزي. وبعدها بيروحوا هما الاتنين لبراندا وبيستقبلهم اخوها الصغير، وبيدخل صاحبنا وبيشوف بنته ومش بيكون مصدق اللي بيحصل، فبيشيلها وبيفضل يلعب معاها. وبيوصل والده ريك وبياخدها منه وبيعلمه ازاي يشيلها وبيضحك ويلعب معاها، وبيقول لبراندا انه مش هيسيبهم وهيساعدهم في المصاريف اللازمه. وهما راجعين بالليل بيتناقش ريكي مع والده وبيقول له ان وضعه المادي مش هيسمح لهم يصرفوا على براندا والطفله، لكنه هيحاول، وبيقترح عليه يشتغلوا في المخدرات شويه لحد ما يقدروا يجنوا الفلوس اللي هيفتحوا بيها متجر العاب الفيديو وبعدين يسيبوها. فبيرفض ريك وبيقول له انه مش عاوز يخسروا زي ما خسر بنته دون، لكن ريكي بيكون مصمم ومش عاجبه حالتهم وبيقول له انه مفيش فرق بين المخدرات وتجاره السلاح سواء كان بيبيعوا بترخيص او لا. وبيتعصب ريك وبيشدوا سوا، وفجاه بتيجي عربيه وبسرعه بيدوس ريك على الفرامل وبتنزل العربيه بين الاشجار وتبوظ، لكنهم بيكونوا كويسين وبيكملوا خناقتهم. وبيقول ريك انهم لازم يجمعوا قرشين عشان يفتحوا المتجر ويصرفوا على براندا والطفله، وبيقرب من ابوه يحضنه اللي وافق يخليه تاجر في المخدرات. وبيروح صاحبنا الإد وبياخد منه المخدرات وبيبيعها مع اصحابه. وبيتشهر ريك في المنطقه، شاب 15 سنه بيبيع مخدرات لرجال الاعمال وبيحقق ربح مالي كبير جدا، ومش بتقدر الشرطه تعرف الا في وقت متاخر. وبيقرر والده ريك يروح يرجع بنته دون اللي ما بتكونش في وعيها بسبب المخدرات وبتفضل تصرخ وتطلب منه يسيبها، لكنه بياخدها البيت بالقوه وبيحبسها ويعالجها. وريكي بيكمل في تجاره المخدرات مع اصحابه في بيت جده وبيحقق نسبه عاليه جدا من بيع المخدرات، وبتتحسن حاله دون مع الوقت خصوصا لما والدها بيقرب منها وبيجيب لها تلفزيون. وبيعملوا حفله مع جدهم وجدتهم بمناسبه انهم رجعوا تاني اسره سعيده. وفي يوم من الايام بيروح ريك لكاسي مرات جوني اللي كان سبب في دخوله السجن واخد مؤبد وبيطمن عليها، فبتقول له كاسي ان جوني ما سمعش كلامها واشتغل في المخدرات وده السبب اللي خلى عقوبته تزيد للمؤبد في السجن، وبتحذره يبعد عن المخدرات. وبيقرر ريك يبعد فعلا، ولما بيرجع البيت وبيلاقي ابوه قاعد والاول مره بيشوفه سعيد وبيهتم الامر دون، وبيقول له ريك انه لازم يبطل يبيع المخدرات، فبيوافق ريكي وبيدخل ينام. وتاني يوم فجأة بتطب الشرطة عليهم وبيعتقلوا ريكي بتهمة بيع 8 كيلو من المخدرات في الفترة اللي كان بيبيع فيها. وبيقعدوا مع المحامي اللي بيقول لهم ان اقل عقوبة لريكي هيكون السجن المؤبد، ومش هيقدروا يخففوا الحكم لان ريكي بسلامته باع 8 كيلو من المخدرات. فبيقول له ريك ان الشرطة هي اللي ورطته في بيعها في الاول عشان يشغلوه معاهم كعميل، لكن المحامي بيقول له ان مفيش حد هيعترف ولا هيساعدهم. فبيقرر ريك ياخده ويروح للمحققين اللي كانوا مشغلينه معاهم، فبيقولوا له ان مفيش غير حل واحد يقدر يخفف عقوبة ريكي ويخليه ياخد اخلاء سبيل، وهو انه يساعدهم في القبض على العمدة متلبس في بيع المخدرات. وبيطلب منه ريك عقد مكتوب عشان يوفي بوعدهم ويساعدوا ابنه، لكنهم بيرفضوا وبيطلبوا منه يثق فيهم. وبيبدأ ريك المهمة وبيروح لكاسي عشان هي اللي تقدر تتواصل مع العمدة، لكن في النهاية بيخسر لان العمدة بيقدر يبرئ نفسه واصحابه هم اللي بيتمسكوا. وبيروح صاحبنا ويدخل السجن وبيقعد في زنزانة لوحده لمدة 23 ساعة، وساعة واحدة اللي بيشوف فيها ضوء الشمس. وساعتها بيحاول والده مع كل المحققين يساعدوه، لكنهم مش بيكون بايديهم حاجة لان العمدة قدر يهرب والقاضي ما سمعش كلامهم. وبيروح ريكي يزور ابنه في السجن هو ودون بنته الصغيرة اللي بتكبر مع الوقت، وبيوصي ريكي اخته تعتني ببنته وتفضل توريها صورته عشان ما تنساهوش. ولما بيتكلم مع ابوه بيكون محبط جدا وبيعيط، وبيمشي ريك بعد الزيارة وهو حزين عشان ما عرفش يحافظ على ابنه، لكنه بيقرر يهتم ببنت ريكي ودون باقي عمره. واما ريكي بيفضل في السجن لمدة 30 سنة وبيطلق سراحه بالافراج المشروط. وهنا بنكون وصلنا لنهاية احداث فيلمنا. لو عجبك فيلم النهارده ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات علشان يوصلك كل جديد، وسلام.